السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير وفي احسن حال. وحشتوني جدا من اخر فيديو النهارده. اخر فيديو ايميتز في 2025، خلاص 2026 على الابواب. كل سنه وانتم طيبين. فانا بحب جدا الفيديوز بتاعت اخر السنه. دلوقتي هيكون الفيديو بتاع الايميتز اخر واحد. بعد كده الفيديوز اللي جايه ان شاء الله هتكون عن الفيفوريت بتاعت كل كاتيجوري، للشعر، للميك اب، للبشره، للجسم، لكل حاجه انا حبيتها جدا جدا خلال 2025. فيا ريت تكتبوا لي كده من البدايه، حابين ان احنا نعمل الفيديوز دي منفصله ولا نخليهم فيديو واحد بس هيكون طويل قوي، مع ان انا احبذ ان هو يكون كل فيديو لوحده عشان ادي لكل منتج حقه واجمع لكم تجميعه حلوه تقدروا ترجعوا لها في اي وقت وتبقى مرجع كويس ليكم. لو حد بيدور على حاجه للشعر كويسه جدا هتكون في الفيديو ده، للبشره للفيديو ده، للميك اب الفيديو ده، وهكذا. فيا ريت تشاركوني رايكم تحت عشان ابدا التصوير وتنزل لكم خلال الايام الجايه. ويلا بينا نبدا الفيديو. اول حاجه خلصت معايا هو حمام الكريم بتاع بايو سوفت، والمره دي جربت اللي بالارجان ده. كده شكله انا كده يعتبر جربتهم كلهم ما عدا اللي بالشيا باتر، وان شاء الله اجربه علشان ابقى جربتهم كلهم. وبالنسبه لي زي ما انتم عارفين انا بحب جدا حمام الكريم بتاع بايو سوفت، حلو جدا في تسليك الشعر. حلو لو انت هتستخدميه زي بلسم كده بعد الشاور على طول، مش لازم كحمام كريم وياخد وقته على الشعر. حلو على الشعر، وبصراحه انا بحب ترطيبه جدا. وكمان الروايح بتاعته حلوه. احلى واحد عجبني اللي بالافوكادو، وبعد كده بالكوكونات، وبتاع الارجان ده حلو. عايزه اجرب اللي بالشيا عشان اكون جربتهم كلهم. ابشع واحد بالنسبه لي كان اللي بالهالورونيك اسيد، ولكن هو كحجم وسعر حلو جدا جدا، ومن الحاجات اللي هفضل اكررها. تاني حاجه خلصت وبرده من الشعر هو الجليس سكند. ده شكله المنتج ده بصراحة كان ممتاز جدا للشعر بالنسبة لي. زي عارفين كده الخطوة الأخيرة في الميك اب الفيكس كده، اللي بتدمج كل حاجة مع بعض وبتخلي الميك اب سموزي كده وحلو. ده كان بالنسبة لي كده من الحاجات اللي كنت بحطها على شعري، وساعات بدمجها مع حمام الكريم أو البلسم. بتدي طراوة ولمعة وترطيب اكسترا للشعر، وبتخلي الشعراية كده فلوفي وشكلها هيلسي كده. فبصراحة أنا كنت بحبه جدا. في ناس بتقول عليه بديل الأولابليكس، لا أنا ما جربش أصلا الأولابليكس، ولكن أنا شايفاه بيدي النتيجه بس اللي انا قلتها. فانا بالنسبه لي كان لذيذ، وكمان حجمه كبير، حجمه 200 مللي، وبيقعد كتير قوي لان يا دوب انا باخد منه حبه صغيرين بدمجهم مع حمام الكريم او البلسم، او بحطه على اخر حاجه في غسله الشعر. بيدي طراوه زي ما قلت لكم ولمعه حلوه قوي. فده بصراحه ممكن اجربه تاني، او اجرب حاجه من ماركه تانيه بتدي نفس الافكت بحيث ان انا اقارن بينهم. بس هو في المجمل حلو وممكن اكرره تاني. بعد كده من حاجات البشره، من الغسولات اللي خلصت معايا خالص دكتور إلفيش، اللي هو ده كده شكله عشان في منهم انواع كتير. الغسول ده فيه فيتامين سي وفيه يوريا وفيه جرين تي، فيه مكونات كتير كلها مناسبة للبشرة الدهنية والمختلطة. كان بينظف البشرة كويس جدا، ما سببليش تحسس، ما شفتش معاه مشاكل، ما طلعليش حبوب او كده. يعني غسول نقول عليه لطيف وجنتل ومتوفر سواء على نون او على الموقع بتاعهم. حجمه 200 مللي، وكان حلو معايا بصراحة، مش وحش. يعني لو كنت بعتمد عليه لوحده ما كانش هيأذي بشرتي ولا اي حاجة. بس للأمانة عشان انا كان عندي غسولات تانية كنت ببدل ما بينه وما بين غسولات تانية. وفي الاخر خالص حاولت ان انا استخدمه كده على جسمي بحيث ان انا اشوف برده بيدي افكت لو في حبوب في الجسم او كده. برده كان حلو جدا. من الحاجات اللذيذة لو حد عايز يجرب غسول جديد يكون فيه فيتامين سي، يكون فيه نياسيناميد ويوريا وجرين تي، وعايز يجرب يشوف مفعوله على بشرته، ارشحهولك هيكون حلو. انا بصراحه في كام حاجه من دكتور إلفيش حبيتها، على عكس السيرامات. يعني السيرامز من عندهم انا ما حسيتش ان هي او ان انا بتيجي على بالي كتير، لكن في منتجات عندهم انا حبيتها زي الغسول ده. والكريم بتاعهم برده كان حلو قوي اللي هو بالرز. فده لذيذ، مش عارفه اكرره ولا لا لاني عندي غسولات تانية وفي حاجات تانية انا حطاها في البلان بتاعه 2026 ان انا اجربها واعمل عليها ريفيو ان شاء الله. فلا ممكن ما ارجعش اكرر المنتج ده حبيبي، وطلعته من الفيفوريت وطلعته من المنتجات المصريه اللي انا حبيتها وكلمت عنه كتير قوي. وهو الميلكي تونر من ديرماسي، اللي هو كده ده شكله طبعا غني عن التعريف واكيد كل الناس عارفاه. التونر ده بصراحه انا حبيته جدا جدا، بيرطب البشره ترطيب حلو وواضح. في ناس قالت لي ينفع نعتمد عليه كترطيب لو بشرتي دهنيه لوحده. ممكن تعملي كده لو في الصيف، لكن لو في الشتاء لا. يعني حطيه وحطي بعديه الكريم المرطب المناسب لنوع بشرتك، ما تعتمديش عليه لوحده. لكن هو بصراحه حلو، حجمه 150 مللي، دايما بينزل عليه اوفر
اوفر باي 1 جيت 1، بيكون يعني في المجمل سعره حوالي 180 جنيه، فشايفه سعره حلو على حجمه 150 مللي. الايفكت بتاعه كويس. اتمنى انا يعني خايفه ان انا اكرره، يعني انا لسه ما جبتهوش، خايفه ان انا اكرره تطلع الفورمولا بتاعته مش قد كده او مش حلوه، بس هجيبه بصراحه لان هو عجبني، فهجيبه هشاركه معاكم في مشتريات، او لو في اي تغيير فيه حصل اكيد هطلع اقول لكم. بس هو بصراحه عجبني قوي، والباكجنج بتاعته حلو وبيدي كده يعني جلو كده للبشره لذيذ قوي، وبصراحه انا حبيته جدا جدا، ومن الحاجات اللي انا نفسي جدا اكررها وتطلع حلوه تاني زي اول مره، فان شاء الله هشارك معاكم ده، فاكيد هرجع اجيب. بعد كده من الحاجات اللي خلصت معايا هو الشاور كريم بتاع ايفا اللي هو جولد سبيل، بنفس الريحه بتاعه البودي ميست بتاعهم. هو ريحته ظريفه، ريحته حلوه جدا، ريحته حلوه ولذيذ على الجسم، بس مش من الحاجات الصراحه اللي انا هرجع اجيبها تاني، لان انا بحب جدا جدا الشاور كريم بتاع دوف، يعني هو الوحيد اللي كل ما بيخلص بكرره تاني. ده جبته على سبيل التجربه، حلو يعني سعره كان حاجه و90 جنيه، بس الصراحه انا شايفه ان سعره غالي. يعني انا جايبه دوف في العروض اللي انا شاركتها معاكم في الفيديو اللي فات، كان واقف بحاجه و60، حجمه اكبر 500 مللي، كواليتي اعلى، وبينظف فعلا الجسم وبيرطبه. لكن ده معتمد على العطور اكتر، يعني بيدي ريحه اكتر وقت الشاور وكده، لكن انا مش حاساه شاور كريم قوي بامانه، يعني انا حاسه ان هو برضو بينشف الجسم شويه، فكانت تجربه لذيذه، ولكن انا مش هكرره. ده حجمه 250 مللي وكان سعره 90 جنيه تقريبا، فانا شايفه انه غالي على حجمه والايفكت اللي هو بيديه، فمش هرجع اكرره تاني. الكريم اللي خلص معايا يمكن اول مره اتكلم عنه من ساعه ما انا جبته، هو الكريم بتاع نيفيا الليلي، اللي هو ده كده شكله كيو 10 ده اول مره اطلعه واتكلم عنه، والحمد لله انا طلعته في الاميتس زي ما انتم شايفين، انا خلصته خالص. بالنسبه لي الكريم ده بصراحه يعني كان تقيل جدا، تقيل جدا على البشره، يعني حتى لو بشره جافه برضه هيبقى تقيل عليها. يعني انا حسيت ان هو مليان دهون، دهون مجرد ما بحطه بحس ان انا متضايقه، حاسه ان حاطه طبقه تقيله قوي قوي على بشرتي، فبحس انه بيعرقني، بحس ان انا متضايقه، ما برتاحش غير لو قمت شلته، فبحس ان يعني طب ايه فايدته؟ فانا ما حسيتش بصراحه ان هو حلو. هو المفروض كريم رايلي بتحط بالليل واشتغل على البشره بالليل وكده، هو كترطيب حلو مش هقول لكم وحش، ولكن الملمس بتاعه تقيل قوي، فكان بيخنقني، وانا ما بحبش ابدا احس ان انا حاطه حاجه على بشرتي. يعني دايما بحب الكريمات اللي بتبقى سريعه الامتصاص، بتبقى خفيفه على البشره، عشان ما احسش ان في حاجه مضايقاني كل شويه اقوم احس ان انا هشيلها او كده. فغير ان هو البشره ما بتمتصهوش بسرعه، يعني لو قمتي غسلتي وشك بتحسي ان انت بتشيلي الكريم بالميه، فانا بصراحه ما حبيتش الايفكت بتاعه ابدا على بشرتي. مش فاكره سعره، انا جايباه بقالي شويه، بس انا الصراحه خلصته على جسمي مش على بشرتي، لاني انا ما استحملتش خالص يعني استمر عليه على بشرتي، فانا خلصته على منطقه الكعان والركب والاماكن اللي انا حاسه انها ناشفه شويه في جسمي، والحمد لله ان خلص، فمش هكرره تاني اكيد وما انصحش بيه اصلا. بعد كده من الحاجات اللي خلصت معايا اللي هو حمام الكريم سيرو بايب، انا مش عارفه اتكلمت عنه الايميتس اللي فاتت ولا لا بصراحه، بس انا لقيته من ضمن الحاجات اللي انا حطاها، فقلت برضو يعني في الاعاده افاده حتى لو اتكلمت عنه. انا برضو خلصته خالص. اولا سيروبايب ريحته مش الطف حاجه زي كلاري، ولكن انا بصراحه سيروبايب عجبني ترطيبه على شعري، كان مناسب اكتر لشعري عن كلاري، كلمتكم عنهم وعملت مقارنه بينهم على انستجرام وهنا برضو. فانا بصراحه لو هكرر سيروبايب، ترطيبه حلو غني، بحس ان هو بيغلف الشعرايه كده وترطيبه بيبقى واضح على الشعر، فبالنسبه لي حلو، متحمسه ان انا اجرب الباكجنج جديده، فاكيد ممكن اكرره تاني لو نازل عليه عروض او كده، هيكون بالنسبه لي فرصه كويسه ان انا اجربه. بس هو كان بالنسبه لشعري طبيعته جافه وبتحب الترطيب العالي، فكان بالنسبه لي احلى من كلاري. اكيد شفتوا الفيديو اللي فات اللي اتفرج يعني على فيديو المشتريات الاخير اللي هو كان اخر مشتريات في عروض نوفمبر، كنت جايبه معظم الحاجات بتاعتي للشعر، لان فعلا منتجات الشعر بتاعتي كلها خلصت مره واحده، وهي اللي انا بوريها لكم في الايميتز، يعني لسه مورياكم حمامات كريم وحاجات للشعر، ودي السيرم بتاع لوريال برضو خلص، اللي هو كان السيرم الليلي، وده طبعا انا عملت لكم عنه ريل لوحده وطلعته في اسوأ منتجات او افشل منتجات جربتها خلال السنه. ده بالنسبه لي بصراحه يعني كنت حاطه عليه امل كبير ان هو يبقى حاجه كويسه وبتحط بالليل، خصوصا ان هو ما كانش سعره رخيص، كان ب 400 وحاجه. زي ما قلت لكم حجمه 100 مللي وتعليبه كويس جدا وكل حاجه، ولكن هو مش بيعمل اي حاجه من اللي مكتوبه عليه. في حد بعت لي وقال لي في الفيديو اللي انا طلعته في اسوأ منتجات، قالت لي هو عايز شعر ناعم
قوي وما يكونش جاف. طب ليه هم كاتبين عليه للشعر الجاف؟ ما هو المفروض الحاجه اللي مكتوبه هو اللي يعملها علشان الناس تشتري بناء على كده. فانا بصراحه لا، انا شعري طبيعته جافه وما حسيتش ان هو رطب الاطراف ولا رطب شعري ولا اي حاجه، ملوش اي لازمه الصراحه. انا ما حسيتش بيه باي افكت، زي ما جبته زي ما جبتوش. فده طبعا اكيد مش هكرره تاني، هشوف حاجه تانية طبعا تكون افضل منه بكتير وكمان اقل في السعر منه. المنتج اللي بعد كده برضو للشعر وهو الليف اون بتاع سانسيلك، اللي هو سوفت سموث. ده كده شكله انا حبيته جدا جدا. يمكن اول انطباع بالنسبه لي ليه كنت شايفه ان هو زي اي ليف عين عادي وما قلتش عليه حاجه، وبرده طلعته في فيديوز قبل كده قلت ان هو عادي. بس الصراحه انا لما استمريت عليه لقيته حلو جدا، ما بيخليش الشعر يهيش، بيخلي الشعر فيه لمعه حلوه وبتفضل اللمعه دي موجوده. عاده لما بندهن شعرنا بعد كده تلاقيه اتطفى او عادي بعد كده بقى ما فيهوش اللمعه الحلوه بتاعتنا دي، لا ده بيخلي الشعر فعلا فيه لمعه. ريحته ظريفه جدا. يمكن الابليكيتور بتاعته صعبه شويه ان انا افضل اضغط كده، ولكن بصراحه هو كمنتج ممتاز. انا يعني ممكن ارجع اجيبه تاني. انا دلوقتي بجرب بتاع افريكانا وبرده عاجبني، فلو يعني هقارن بينهم لا عادي ممكن ابقى ببدل ما بينهم لان هما الاثنين عاجبني. فبتاع سانسيلك ده بصراحه حلو، كان مفاجاه. مش عارفه كل الالوان اللي نازله منه نفس الايفكت بتاع الاصفر ولا لا، بس ممكن نجرب خلال الفتره الجايه برده ونشوف ونعمل مقارنات. فده حلو واكيد هكرره. برده من المنتجات اللي كانت اكتشاف بالنسبه لي في 2025 هو الغسول بتاع فانجرير اللي هو بتاع مضاد للبكتيريا. ده كده شكله. الغسول ده بالنسبه لي يعني بصراحه حلو جدا، انا حبيته خصوصا للناس اللي بتعاني من حبوب في الظهر في الارداف في جسمها عموما. يعني هو ممتاز جدا، بيشتغل عليها لو استمريتي عليه بتحسي ان انت جسمك نظيف وبيزيق من النظافه وفي نفس الوقت مش ناشف جاف يعني. بس كده كده احنا بنرطب الجسم بعد اي غسول حتى لو كان شاور كريم برضو طبعا لازم ان احنا بنرطب جسمنا، ولكن هو من الحاجات الحلوه جدا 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 اللي هفضل طبعا اكررها لان هو بصراحه عجبني وحسيت ان انا يعني بحب قوي استخدم حاجه زي كده خصوصا فتره البيريد يعني او بعدها، يعني الفتره نفسها او بعدها بتكون حاجه تحسي ان انت فعلا جسمك نظيف وبيتنفس نظافه. فانا بحب جدا يكون عندي غسول مضاد للبكتيريا باستمرار، فده ممتاز جدا. الحاجه اللي خلصت معايا بعد كده هو المقشر بتاع نوبل تشويس اللي هو ده كده شكله. اكيد من قبل ما اتكلم انتوا عارفين رايي فيه. هو طلع معايا في افشل منتجات برضو جربتها خلال 2025، اكيد مش هكرره تاني وانا مبسوطه ان هو خلص. منتج ملوش اي لازمه، بيعملش اي حاجه، فلوس على الارض. وبصراحه يعني مش هتكلم عنه كتير عشان ما ياخدش مني وقت، لاني انا اتكلمت عنه باستفاضه في المنتجات بتاعه افشل منتجات او اسوأ منتجات جربتها خلال 2025. الفيديو ده ما كانش بعيد، لو حد بيشوف الفيديو لاول مره يعني كان الفيديو اللي قبل ده اللي قبليه، فهو مش بعيد يعني لو حد عايز يشوفه، فده مش هكرره تاني. بعد كده برضو من الحاجات اللي خلصتها الكريم بتاع ميلانو اللي هو ده اسمه ميلانو كول. اسمه ميلانو كول ده كده شكله. الكريم ده قعد معايا كتير قوي الصراحه، وهو ريحته لطيفه جدا جدا وفيه يوريا، فدي حاجه كويسه. زي ما انتم شايفين انا خلصته وكان حجمه كبير لان انا بستخدم معاه حاجات تانية. انا كان حجمه 200 مللي. ريحته حلوه قوي، بصوا اول ما طلعته ريحته حلوه قوي الصراحه. الكريم ده كان مفاجاه ليا، يعني انا كنت جايباه من ماركت كده يعني تقريبا ماركت بيم، كان ب 60 جنيه. وترطيبه حلو قوي يعني. بصوا هو اللي كان لسه فيه لحسه، ترطيبه بجد حلو قوي لما كنت بحطه على ايدي، لما كنت بحطه على رجلي، على جسمي. ترطيبه حلو وغني، كنت مستغربه ان هو رخيص كده وترطيبه حلو قوي. فبصراحه ممكن ارجع اجيبه تاني لان الايفكت بتاعه عجبني قوي، وشايفه الصراحه ان هو منتج اقتصادي كحجم وسعر، والايفكت بتاعه ممتاز الصراحه، وكمان كمنتج مصري فده ممكن اجيبه تاني. برضه مش عارفه ده طلعته قبل كده ولا لا، الشيت ماسك بتاع جارنيه وبيبقى لونه اسود كده، المفروض ان هو بالفحم تقريبا يعني بينظف المسام وكده. انا الصراحه زي ما قلت لكم ساعات بحب استخدم الشيت ماسك دي كنوع من الترطيب السريع، عندي مناسبه، عندي خروجه حلوه وحابه ان يبقى وشي مترطب اكسترا او في نضاره او كده، بستخدم الشيت ماسك. بس الصراحه بتاع ستارفيل احلى منه بكتير يعني. ده لما انا قارنته بستارفيل لا انا اكرر ستارفيل ومش هجيب جارنيه تاني الا لو كان في عروض مغريه يعني تخليني ان انا اجيبه. غير كده انا بحب بتاع ستارفيل اكتر، فده لا ممكن ما اجيبهوش. الحاجه اللي بعد كده خلصت معايا هو الديودرنت بتاع فيشي اللي هو ده كده شكله. الديودرنت ده من اشهر المزيلات اللي واخده يعني هايب كبيره قوي ان هو من احلى الانواع والكلام ده كله وكل حاجه. اولا هو ريحته حلوه قوي، ريحته حلوه، كميته مش كبيره، كميته 50 مللي زي اي ديودرنت مصري عادي وكل حاجه. انا جربته
للأمانة لحد ما خلص أهو، أنا عايزة أقول إن هو حلو زي ما باسمع، أو خايفة إن هو يكون مثلًا حلو وأنا ظلمته، بس أنا خلّصته للآخر. أنا كنت باحس لمّا باحطه إن هو بيجيب لي عرق، بيجيب لي ريحة عرق مش حلوة، يعني أنا باحطه وهو ريحته حلوة وalready المكان نضيف، فأنا ليه أشم ريحة مش ظريفة بعد ما باحطه، مع إني باستخدم أنواع تانية stick باحس بريحة النضافة، واحس إن أنا ريحتي فيها ثقة بالنفس وكده. فالصراحة هو ما مشيش معايا، أنا ما أعرفش فين المشكلة، ممكن يكون أنا طبيعة جسمي مش ماشية معاه، ما أعرفش، بس أنا بصراحة شايفة إن هو غالي ويعني واخد ضجة كبيرة وأنا ما حبيتهوش. أنا باحب جدًا منتجات فيشي، ولكن بصراحة الdeodorant بتاعهم ما عجبنيش، وما كانش رأيي لوحدي، يعني أنا جايبة اللي غطاه أحمر، ثواني أوريه لكم، آدي اللي غطاه أحمر، يعني الاتنين أهو، وده بصراحة أنا يعني زوجي اللي بيستخدمه وراكنه زي ما هو، لإن هو بيقول لي فعلًا بيعمل ريحة وحشة، فما كانش رأيي لوحدي، ده كمان رأيه هو كمان. فأنا الصراحة لأ، يعني اتخدعت فيه، غالي وما بيعملش أي حاجة، ويعني لأ، أكيد مش هاكرره تاني خالص، يعني ما خدتش منه أي إفادة. الحاجات اللي خلصت معايا، وتقريبًا دي المرة التالتة أو الرابعة اللي أنا أكرره فيها، هو Joviality الheat protection. بُصوا يعني فاضل حبة صغيرين أوي، أوي، أقل من مرة كمان. طبعًا زي ما أنتم شُفتوا فيديو المشتريات، أنا already جِبت غيره، ده لسه ما اتفتحش، لإني فعلًا أنا باحبه، ريحته حلوة، الapplicator بتاعته سهلة، أنا بقيت أحب البخاخ، بيبقى أسهل في التوزيع على الشعر عن الserums أو الكريمات أو الحاجات اللي زي كده، فحلو بصراحة. في واحد تاني كده أنا حاطة عيني عليه، لقيته على نون، فإن شاء الله ممكن أجربه ونعمل مقارنة، وأحلى حاجة إن هو برضه spray، فقُلت إن أنا أجربه وأقول لكم، مش بتاع republic ده، لأ مش هو، اللي أنا قصدي عليه واحد تاني، إن شاء الله هابقى أجربه وأقول لكم عنه برضه review، فده يعني مش محتاجة إن أنا أقول هاكرره. بعد كده بالنسبة للlip balm، خلصت بتاعة Carmex اللي هي فيها SPF 15، اللي هو ده كده شكلها. خلصت معايا خالص، ما بقاش فيها حاجة، ريحتها حلوة بالستروبري، ترطيبها عظيم، ترطيبها حلو جدًا، جدًا، من الحاجات اللي لو شُفتها هارجع أكررها، لإن بصراحة حجمها صغير وبتخلص بسرعة، بس الإفكت بتاعها حلو، ومن الحاجات اللذيذة، بس مش متوفرة كتير. فيعني أنا لو ما لقيتهاش خلاص باحب بتاعة بيزلاين الزرقا، لو لقيتها تمام، فبالنسبة لي حلوة جدًا، جدًا، ومن الحاجات لو شُفتها قدامي أكيد هاكررها. برضه من الحاجات اللي خلصت معايا خالص وكانت ممتازة في الميك اب، هو الsetting spray بتاع كاتريس، اللي هو ده كده شكله خلص خالص، حلو أوي، كنت باحبه، وكمان حجمه كان لذيذ 50 مللي، والأبليكاتور بتاعته كانت سهلة، ما كانتش بتعلق، كان حلو، وبيدّي look في النهاية مدموج كده في البشرة، بس مش بيدّي الlook الماط لأ، يعني هو كان برضه بالاقي منطقة الT zone بتزيد شوية، ولكن هو في دمج الميك اب كان حلو جدًا، فطبعًا أكيد هارجع أجيبه تاني، بس هو تقريبًا sold out من على نون، لمّا يرجع أكيد هاجيبه، لإن هو فعلًا كان بالنسبة لي حلو جدًا، وزي ما قُلت لكم الخطوة دي أنا باعشقها في الميك اب، عشان باحس إن كل الميك اب بقى حتة واحدة، بعد ما بارُش أي setting spray على بشرتي، باحس كده الدنيا لذيذة كده وشكل الميك اب حلو، فده أكيد هارجع أجيبه تاني. الحاجتين معايا بصراحة أنا مش فاكرة، زي ما قُلت لكم أنا باحط كل منتجات الإيميتيز مع بعض، فأنا مش فاكرة إذا كنت اتكلمت عنهم والّا لأ، بس خلّيني أتكلم عنهم. أول حاجة الشفرة بتاعة ترينا، ده كده شكلها. الشفرة دي نوعها تركي، وهي بصراحة حلوة جدًا، هي خلاص دي تلمت، باظت، يعني لمّا بنلاقيها مش بتشيل، معنى كده إن الشفرة خلاص باظت. أنا بصراحة باحبها جدًا، وفاتحة واحدة تانية بتقعد كتير، يعني عكس أنواع تانية، يعني هي بتقعد معاكِ بالشهور لحد ما تحسي إنها تلمت وما بقتش تزيل الشعر، فبتبدئي تغيّريها أو تجيبي غيرها. فهي بصراحة حلوة، لمّا هاشوفها أكيد هارجع أجيبها تاني. بس لو ما لقيتهاش عادي، في حاجات كتير تاني بتقضي الغرض زي بتاعة كوين، أنا باحبهم وباكررهم كتير وعندي منهم، فأكيد لما تخلص هاستخدم بتوع كوين، وبعد كده أرجع أجيبها تاني، أو أجرب أنواع تانية خلال السنة برضه، عشان نشوف إيه الحلو واللي سعره كويس ومناسب والكلام ده كله. بس عموما شفرة الوجه أنا ما بستغناش عنها، بجد ممتازة ومنجزة، ومش بس بتزيل الشعر، هي بتزيل الجلد الميت، فبتعمل طبقة ناعمة كده وسموزي على البشرة، فتحس ان انت لما بتحطي ميك اب بيكون سهل كده في الدمج وشكله حلو، فطبعا اكيد هجيبها. اخر حاجه معايا في الفيديو وكانت من الميك اب، هو الميبلين اللي هو التنت ده، درجتي فيه 101، أنا باحبه جدًا، درجتي فيه الدرجة دي كانت مناسبة جدًا لنوع بشرتي، كنت باحبه عشان خفيف في البشرة، يعني تحسي إن هو ما فيش حاجة على بشرتِك، وأنا مش من هواة الفاونديشن، فكنت باحطه في مناسبات أو في خروجة حلوة أو هاطوّل أو حاسة يعني إن أنا عايزة يبقى شكل بشرتي متوحّد، كنت باحطه. غير كده أنا ما كنتش باحط بشكل يومي يعني ولا حتى في التصوير، ولكن لمّا أشوفه أكيد هاجيبه أو أجرّب برضه حاجات تانية، يعني لسه في الميك اب باحب أجرّب
اجرب حاجات جديده بحيث ان انا اكتشف منتجات اكتر. فمش عارفه اذا كنت هكرره ولا لا، بس هو في المجمل كان حلو وعجبني ان هو خفيف. بس كده دي كانت كل حاجه لفيديو النهارده، اتمنى يكون عجبكم واستفدتوا منه ولو بحاجه بسيطه. وما تنسوش تشاركوني في الكومنتس عايزين الفيديوز اللي جايه تكون متقسمه ولا فيديو واحد بس طويل. اكد عليكم تاني ان انا يعني بفضل ان هم يكونوا متقسمين، لان الحاجات كتير حابه ان انا اتكلم عنها باستفاضه وبراحتي عشان كمان ما تملوش وتكملوا الفيديوز للاخر. بس كده، لو عندكم اي سؤال اكتبوا لي في الكومنتس وهرد عليكم على طول، واشوفكم ان شاء الله على خير في فيديو تاني جديد قريب. مع الف سلامه.